السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين وتكونوا باحسن الاحوال. الفيديو ديال اليوم غنوريكم طريقه سهلة باش نتهناو من الاسهال، ووصفه اللي كنعتبرها انا شخصيا وصفه سحريه كنستعملها. هاد الوصفة هذه كتقيك من الاسهال في اقل من دقيقة. شنو هي هاد الوصفة هذه؟ ان شاء الله دوزوا معايا باش تفهموا الطريقة الاستعمال الصحيحة. فهذا الشاي الاخضر ها هو، كناخذ نصف ملعقة من الشاي الاخضر وكناخذها بهذه الطريقة هذه. كناخذ نصف ملعقة صغيرة وكنشرب موراها الماء فاتر، ومن بعد كيختفي الاسهال. كيف ما لاحظتوا وصفه بسيطة وفي نفس الوقت غير مكلفة وموجودة في المنزل. فكنتمنى ان شاء الله هاد الوصفة هذه تنال الاعجاب ديالكم. للمزيد من الوصفات كتبوها لي في التعليقات، اللي جربت هاد الوصفة هذه ونجحت معاها تقولها في التعليقات باش البنات ان شاء الله يستافدوا منها. هاد الوصفة هذه بامكانك تشري هاد الشاي الاخضر او اتاي كيف ما كنقولوا له بالمغربيه، او بامكانك تستعمل ال sachet عفوا ديال ليبتون، حتى هي فعاله. فانا واحد المرة كنت ماشية في الزنقة وحسيت بان عندي اسهال وشربت ليبتون اللي كيكون فيها sachet غير شوية، يعني مقدار نصف ملعقة، وشربت موراها الماء وحسيت براسي مزيانه. المهم كنتمنى ان شاء الله هذه الوصفة هذه تكون نالت الاعجاب ديالكم، ومع وصفه جديدة ان شاء الله. وشكرا.